درس اليوم أيها الأصدقاء هو التقاط تشعبي، لكن عندما ننقل عليه يتوجه ويحدد آخر خلية موجودة في المجال المحدد. لنفترض أنه لدينا مجال محدد، إذا أردنا أن نسجل فيه بيانات فإن هذه البيانات تسجل. أما هذه الخلية تحتوي على هذه العلاقة التي من دورها عندما نريد تنفيذها تذهب وتحدد آخر خلية مكتوبة. إذا تم التسجيل هنا وأردنا، إذا تم التسجيل هنا وأردنا، فإذا إنها بهذه العلاقة التي هي خاصة بالدالة الارتباط التشعبي تقوم بالتحسس بأكبر سطر موجود في هذا المجال غير فارغ. فإذا بهذه الحالة نحن نستطيع أن نحدد المجال. عندما ننقل نذهب إلى آخر خلية مكتوبة في هذا المجال. من البرمجيات الجميلة جدا ولها وضع خاص أننا نستفيد من هذه الدالة لتحديد آخر خلية موجودة في هذا المجال. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.